راكي كي مليحة؟ لاباس الحمد لله، وانتي؟ وانا راني شوية، راني مريضة، la grippe فيا. ايه، قلت الدراري زعما من جاو vacances نجي نفوت ايامات تما ونرقب عليك. امنيتي ما يجي ولادك داو vacances؟ داو vacances، ما يزيدوش يحاو. الا بيجي ترقب عليا منيتي غير يومين ولي قايمتك. اولادك الكبار والصغار تجيبيهم كاع، حوش ما تراني عندي يا منيتي، حنت لي حنتك، راني مريضة وتزيدي قاعد تكملي عليا يا اما وتخليه واه اني غادر يقعد على عينك فيه وتجيبي لي الدراري هنا. ها ما هو عند من ما يخليهم، هو الدراري يبكوا دينا دينا عندنا توحشناك توحشناك. يعني توحشتني، تجيبي غير ولدك اللي يردع في يدك والواحد، هاو تجيبي داك الجراد قعد انت قعد انت وتخلوني انا مكاورة تزيد تكملي عليا. اروحي غير لي نمني الصباح، روحي لدارك يا بيت صيفي عندي ظني تقيلة توا معطلة بيت تكملي علي. هذوك ما كاع ما نجيش، عند من ما يخليهم. دبر راسك، روحي ولا قعدي كيما تبغي، ترقبي على امك غير ليلة ولا يمنيتي تحملهم ليلة الصباح كيعلوا عينيهم ويجنوا عند باباهم. يا اما هيا جات مرت خوك، هيا ساعة من بعد. اما وقيل انا بين فترة جرادها تنتلف غادي كاينة يا اما. مالك انت قاعدة تصنتي لي انا عند الحيطان تصنتي لي يا اما وانا درت مع بناتي انا. وهادي حكاياتي. هاي جاية ترقب على امها وعرفتني بلي اني مريضة. نسمع فيك تقولي لا جيبي ولادك وجيبي شكون ما يفدهم. تجيب ولاد اليوم وغدوة انت دخلك يا بنتي. انا نروح لدارنا وخلاص. روحي لداركم، روحي روحي بنتي ترفدني انا بنتي بيت تفوتني ضنيت كلفها. روحي بنيتي حنط عندك ما تقابلنيش، روحي كما تتغبي عليا نعيط الميلود تو خبروا. أبا قا خبا قابل قصرك الطابلة خبا يا قلها ضرب قش قش صار خبا. ماكش تخافي، ما تعرفتيش ما تعرفتيش من هنا وين يا اما. روحي يا بنيتي روحي. انا راح للدار تروح بنتك. روحي يا بنيتي انا انتي بنتي. ارمديها انتي.